من نهار 11 حتى نهار 14 انتم على موعد مع شيخ المهرجانات، مهرجان حب الملوك الدورة 101. واش في خبركم باللي مهرجان حب الملوك تسمى على اسم هذه الفاكهة، فاكهة حب الملوك. صفرو قديما معروفة بحب الملوك، وفين ما مشيتي كتلقى الشجر ديالو. وهذا الشكل اللي كتشوفوا دابا راه ماشي هو اللي كان شحال هادي، هذا الشكل راه غير منقم دابا. دابا تقريبا كاين 34 نوع، وكل اسم كيختلف عن الاخر. وخبركم باللي الناس كانوا كيتعالجوا بواحد المرض سميتو النقرس، واللي معروف باسم la goutte. في داك الوقيته كانوا كيتصابوا به غير الناس اللي لاباس عليهم، كان كيتقاسوا في رجليهم وفي يديهم. داكشي علاش تحول من اسم الكرز الى حب الملوك. السؤال ديال هذه الحلقة بغيتكم تجاوبوني عليه في التعليقات، هو علاش احتفال ديال المهرجان حب الملوك كيكون في ايام الجمعة والسبت والحد؟ كنتسنى الاجوبة ديالكم في التعليقات.